والناشد اللي يرحون ويجون يا ابويا والناشد اللي يرحون ابويا ويجون انا كل ما لا غياب الفول يا ابو كل ما له غياب يلفون ابويا وانا غايب بالحيد مدفون يا ابو خويا الحمد لله من لقيتك الاخو يكسر الظهر يا ناس خويا يا ابن امي يا ابن امي الحمد لله من لقيتك ولو ما ريحة امك عاجزيتك يا اخو تعال وياي انت فاقد لك اخ فاقد لك فاقد لك صديق عزيز خويا تمنيت احلم واقعد بحلمي مو هو يوادم يقول لك انا اذا فقدت لي شاب او صديق مو لا او اخ بعض الأحيان ما أصدق الله أكبر خويا تمنيت حلم واقعد بحلمي وافز من نومتي والقاك يمي أنا والقاك يمي واشب قنيك واشمن بيك ريح يا خويا ويلي خويا والشملاك بعد ما يجتمع شملي ما يجتمع الشمل والشملاك وغيرك يلخش عندي انا والشمليك خويا جنت من تقعد قبالي انا وشمك شمن ريحه البعد وعلي يا ابو اويلي هذا لسان حال الاخ ويا اخوه تعال لسان حال الولد ويا ابوه بويا بعتبة الباب ايش كثر قعديت يا بويا بعتبة الباب ايش كثر قعديت ومنطر الصبح لليل تانيت يا بويا من طر الصبيح لليل تانيت غربت ويا وعجة البيت يا ابو شايف مني يخلص العزاء وترجع للبيت مو لولا
ترجع الدارة تباوع الله أكبر ذاك المكان هذا الديوان وإلى آخره. إذا كيف بحال عيال الحسين لما يرجعون للدار وماكو الوالي، ماكو أبو علي، ماكو سيد الشهداء. خويا البيت ما يحلى بلياك، خويا البيت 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 ما يحلى بلياك. خويا جيت مكانك ما لقيناك يا ابن امي، ويا دينا المكانك ما لقيناك. يتامى ومنو البار اليتامى قاموا، يا يتامى ومنو وخاي زينب راح اخونا وراح الجال بريح ابونا يا خويا ابو عبد الله سيدي يا نور عيني، ما وصاك اخوي بي وانا وديع عندك يا حسين سلم الله على ختنا. خويا سلم الله على ختنا وقل المنية فارقتنا. أبو علي سيدي يا نور عيني هذا الذي أوصاك به؟ قال لها بلى. يقول هنا الحسين يا الله هاي المصيبة. الحسين لما النظر وإذا الخيام خلت من الرجال ومن الأنصار صاح حسين للتوديع قوم أين قوم أين، ومثل سرب القطا قاما يحوم ويا مثيل سرب القطا قام عين يحوم عين يحوم تطيح عليه وحدة وتعثر. يقول التموا العيال هسه بنيات الحسين أخوات الحسين. يقول هنا انبرأت بنت وهي عزيزة أبو علي لعلها رقية. قال يتبو يقول لا تغفي علي، يلا اخذ لك دمعها هم للشهيد ولسيد الشهداء. قال يتبو يقول لا تخفي علي هذه راحتك لا بعد جاي. بويا كان رايح وغايب ياخذني وياك عنك ما اقدر اصبر يا ابويا. ويلي ليش يا ابويا هذه عمتك زينب رجعي للمخيم. قالت ابويا ماكو بغلط ماكو بغلط اذار الابو ماكو بغلط. الابو عزيز وويلاه ابويا ماكو بغلط اذار الابو ماكو بغلط. اذا مات الابو يموت البنات عن يا ابويا. اذا مات الابو يموت البنات بويا ويعيشن بذل مذللات عن يا ابويا. ويلي يروح ابو علي تسمع
تسمع زينب لقد قتل المولى، تطلع زينب وين رايح يا زينب؟ قالت يقعد وحاجي يكون الأخا ويقعد وحاجي يا أبوي، أنا يقعد وحاجي يكون الأخو يقعد وحاجي بويا وبجي وساونف لمصايبنا وبجي يا أبوي. هذا إلك يا فقدت لك عزيز. أنا عادة ما أقرأ على ميت، ولكن الشهيد عندي استثناء، الله أكبر، أقرأ عليه وأنا عليه، لأنه الشهداء يستحقون الله أكبر. شايف من ترجع للبيت وأولاده ربما أخوته يباوعون ويستذكرون تلك الذكريات. أكو بعض الأولاد لما يرجع يخلص العزاء يجي يم مكان أبوه، الله أكبر، يباوع المكان الوالد خالي بويا منا عزيز وشال غل الدار، أنا عزيز وشال عن الدار منا وبعدنا ما شبعنا الشاف يا أبويا، أنا بعدنا ما شبعنا الشاف منا صقعنا الدار صحت منا خذ مني العزيز وقطع بيا يا أبو، الله أكبر. ولي أنا ما يشيلون يكون النحب ما يشيلون يا أبو، بويا يظلون أنا طول الدار ويانا يظلون يا موت على الهون يا موت وياهم على الهون. يلا بيت الدعاء، هذا بيت الدعاء لأولاد، الله أكبر، لأبناء الشهيد ولكل ومن فقد والدا، الله أكبر. شوفوا أمنية الأبو هو بالقبر شريده، يقول بويا علمكم أريد بطيب يا صني، أريد بطيب يا صني علمكم ويظل عالم الزينة، أنا يظل عالم الزينة علمكم بويا نوصيكم من بعد عيني، على من يوصيها؟ أنا أوصيكم من بعد عيني، علمكم ترى يتمت بعد خطية، يا ترى يتمت بعد كانوا معي واليوم قد رحلوا. بسم الله الرحمن الرحيم.